السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن قرحة المعدة. قرحة المعدة ينطبق عليها نفس الأسباب ونفس الأعراض في عدة مواقع. يعني ممكن تصيب الجزء السفلي من المريء، وممكن تصيب أيضا الجزء العلوي من الأمعاء اللي هو الاثنى عشر. لكن بتختلف قرحة المعدة عن قرحة الاثنى عشر في ان لو اكلنا وحصلت يعني وجع او الم مباشرة، ده بيرجح كفة قرحة المعدة. اما لو احنا اساسا بعد الاكل بساعتين حصل الم في البطن، ده يبقى معناها اكتر دي قرحة في الاثنى عشر. وقرحة الاثنى عشر بتتحسن أكتر مع الأكل، ولكن بعد ساعتين بيحصل الألم بتاع قرحة الاثنى عشر. أيضا بالنسبة للأسباب تكاد تكون واحدة بالنسبة لقرحة المعدة أو للمريء أو للاثنى عشر. عبارة عن جرثومة المعدة من أهم أسباب قرحة المعدة. ايضا المسكنات القويه زي البروفين والبيالكوفان وكل المسكنات دي والديكلوفيناك، كل المسكنات القويه دي هي ممكن تؤدي الى قرحه في المعده. ايضا الكورتيزون، الناس اللي هي بتاخد كورتيزون فترات طويله زي الناس اللي عندها روماتويد او الناس اللي عندها ذئبه حمراء. ايضا الناس اللي هي عندها سمنه او بتشرب كحوليات بكثافه، او في بعض الجينات اللي بتؤدي الى استعداد وراثي لقرحة المعدة، او الناس اللي هي بتشرب قهوة بكثافة او بكثرة، او الناس اللي هي بتدخن بردك بكثرة. ايضا في بعض الاورام في البنكرياس بتؤدي الى زيادة في حموضة المعدة وتؤدي الى قرحة في المعدة. الناس اللي هي بتاكل ايضا مخللات بكثرة، او الضغط النفسي الشديد، او الناس اللي هي بتشرب بيبسي او بتاكل شوكولاتات او كاكاو او بتشرب كاكاو بكثرة، كل دول معرضين لقرحة المعدة. من اهم الاشياء اللي هي اساسا لازم نعرفها عن قرحة المعدة انها بتختلف عن التهاب المعدة. قرحة المعدة دي معناها حصل تآكل في الجدار الداخلي للمعدة، أصبح فيه جزء مجروح من المعدة، وده ممكن تكون قرحة أو اتنين أو أكتر. طبعا عشان نشخص هذه القرحة بنسمع المريض، نسمع أعراض المريض، ومن أهم هذه الأعراض ألم في المعدة. يعني يقول لك يا دكتور أنا عندي ألم شديد في فم المعدة. في بعض الأحيان حرقان أو حموضة شديدة، غثيان، قيء، تجشؤ. أيضا في بعض الأحيان يحصل ألم أو ضيق في الصدر. يقول لك أنا صدري مش قادر أخد نفسي مستريح. في بعض الأحيان بيحصل ارتجاع في المريء. في الحالات المزمنة ده ممكن يؤدي إلى أنيميا نتيجة أن بيبقى فيه دم نازل أو قطرات من الدم نازلة من هذه القرحة، تؤدي إلى أنيميا على المدى الطويل. في بعض الأحيان المريض بيحصل له قيء دموي، أو في بعض الأحيان بيحصل له براز أسود نتيجة دم مهضوم. القرحة بتاعت المعدة بتنقط دم، والدم ده بيتهضم وبيتغير لونه وبيبقى البراز اسود. طبعا المريض اللي هو اساسا ما بيتعالجش مبكرا وبتبقى عنده هذه القرحة مزمنة، ده ممكن يؤدي الى انيميا وتناقص في الوزن بتاع المريض. طبعا لو حصل ثقب في المعدة هيحصل ألم شديد، وده طبعا ممكن يسمع في الظهر، وطبعا دي حالة طارئة لازم المريض يدخل المستشفى ويتحجز في العناية المركزة فورا. طبعا في بعض الأحيان بتحصل مضاعفات أخرى غير الثقب في المعدة. ممكن زي ما قلت لكم يحصل نزيف شديد
زي مثلا قيء دموي شديد من قرحة المعدة، أو زي براز أسود. ده معناها أيضا إن قرحة المعدة بتنزل دم. في بعض الحالات المزمنة بيحصل نوع من أنواع التليف في جدار المعدة، وده ممكن يؤدي إلى إن يحصل انسداد في المعدة، أو انسداد في الاثنى عشر نتيجة قرحة مزمنة حصل فيها تليف. طبعا بالنسبة لهذه الحالات بنشخصها أولا، بنعمل طبعا اختبار جرثومة المعدة، بنعمله في البراز، وأيضا في اختبار لجرثومة المعدة عن طريق النفس. مهم جدا ان احنا نعمل صورة دم عشان نشوف اذا كان في انيميا ولا لا. طبعا بنعمل اشعة تلفزيونية على البطن على اساس ان احنا نستبعد اذا كان في التهاب في المرارة او حصوات في المرارة. في بعض الاحيان بنعمل اختبارات للبنكرياس، لان البنكرياس ايضا بيدي الم في فم المعدة، وبالتالي لازم نعمل اختبار سيرم اميليز وسيرم لايبيز عشان نستبعد التهابات البنكرياس الحادة. لكن لازم ناخد بالنا، وخصوصا في الناس الكبار في السن، من ان في بعض الحالات بيكون القلب هو اللي مسؤول عن ألم في فم المعدة، وبالتالي لازم نعمل رسم قلب، وفي بعض الأحيان بنعمل انزيمات القلب عشان نتأكد ان مفيش بعد الشر أزمة قلبية أو جلطة في الجزء السفلي من القلب. مهم جدا كمان ان احنا ناخد بالنا ان هذا المريض اللي هو بيعاني من ألم في المعدة، في بعض الأحيان بنعمل أشعة مقطعية على البطن، وبنلاقي في بعض الأحيان جلطة جزئية في الوريد البابي عاملة ألم شديد. بنضطر ساعتها ان احنا نعمل اختبارات صبغة على الأوعية الدموية عشان نقدر نشخص مثل هذه الحالات. لكن أهم وسيلة لتشخيص قرحة المعدة هو المنظار. المنظار هو اللي بنعتمد عليه، بنشوف القرحة فين، بنشوف عددها قد ايه، بنشوف هل هي في المريء، هل هي في المعدة، هل هي في الاثنى عشر. طبعا في بعض الأحيان بنلجأ للباريوم اسوالو، أو اللي هو أشعة بالصبغة على المريء والمعدة، أو باريوم ميل. لكن أهم وسيلة للتشخيص هو المنظار. طبعا مهم جدا ان احنا نعرف وسيلة العلاج، ده بيختلف من حالة الى اخرى. طبعا الحالات البسيطة بندي يعني اوميبرازول او مشتقاته زي اللانزوبرازول او ايزومبرازول. كل الادوية دي مفيدة جدا في تبطين المعدة. في بعض الاحيان بندي ادوية زي ال H2 بلوكر للهستامين، زي أدوية السيمتيدين مثلا، أو الفاموتين. دي بتجيب نتيجة حلوة جدا وبتحسن من تبطين جدار المعدة. في بعض الأحوال بندي أدوية شرب عشان نقلل الحموضة. لكن في الحالات الشديدة بنضطر ندي هذه الأدوية عن طريق الوريد، وطبعا بندي محاليل، خصوصا لو كان في ثقب في المعدة أو نزيف. وطبعا بنحجز المريض فورا في العناية المركزة، وبنركب له محاليل، وبنشوف الغازات في الدم، وبقدر الإمكان هذا المحاليل بنحسب يعني البول اللي خارج والمحاليل اللي داخله في الوريده، عشان نشوف هل حصل نوع من انواع شك للمريض او صدمه للمريض ولا لا. وبنتابع الضغط والقلب والنبض، وكل الحاجات دي كلها مهمه جدا، لان ده هذا المريض في بعض الاحيان بيخش في صدمه نتيجه النزيف الشديد او التهاب بريتوني. في بعض الاحيان بندي مضادات حيويه اما عن طريق الوريد في الحالات الشديده، او ايضا عن طريق الفم في الحالات البسيطه، لان زي ما قلت لكم دي قرحه في المعده. طبعا مهم جدا جدا ان احنا نبقى واخدين بالنا ان احنا بنلجأ لجراحات في بعض الاحيان،
زي الثقب في المعدة بنلجأ لجراحة، زي أيضا بالنسبة للنزيف بنعمل منظار علاجي. في بعض الأحيان بنلجأ إن احنا نكوي هذه القرح أو نعالجها عن طريق المنظار. مهم جدا إن احنا في حالات السرطان بتاع المعدة طبعا ساعات بنلجأ لجراحة. احب الفت النظر برضك ان مهم جدا ان احنا نشخص سرطان المعدة ونشخصه مظبوط، وهو اساسا بيتشخص ايضا بالمنظار باخذ عينة من القرحة وتحليلها. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. احب يعني انوه ان بالنسبة للاستشارات الطبية ممكن على الواتس اللي انا هحطه في صندوق الوصف وفي اول تعليق. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.